بسم الله الرحمن الرحيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بعزة الله وأعوذ بقدرة الله وأعوذ بمغفرة الله وأعوذ برحمة الله وأعوذ بسلطان الله الذي هو على كل شيء قدير. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان الله بالغدو والآصال. سبحان الله بالعشي والإبكار. سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي العز والجبروت. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان الحي الذي لا يموت. سبحان القائم الدائم. سبحان الله الحي القيوم. سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك.
أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بعزة الله وأعوذ بقدرة الله وأعوذ بمغفرة الله وأعوذ برحمة الله وأعوذ بسلطان الله الذي هو على كل شيء قدير. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان الله بالغدو والآصال. سبحان الله بالعشي والإبكار. سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي العز والجبروت. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان الحي الذي لا يموت. سبحان القائم الدائم. سبحان الله الحي القيوم. سبحان العلي الأعلى.
سبحانه وتعالى. سبوح قدوس رب الملائكة والروح، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. والله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري، واجعله الوارث مني، لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين.